السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايبكم مقطع اخيرا مقطع arena فورتنايت. طبعا الاغلب يقول ليش ما تنزل دامك تبث يعني في التويتش، يعني اللي ما تابعني في تويتش يتابع، رابط في الوصف. اغلب الشعب يقول لي طيب دامك تلعب ليش ما تنزل؟ فقررت يوم من الايام اني اصور بث وانزل منه لقطات، فما ادري هل بتطلع بالمستوى، زائد ان الصوت ممكن يكون منخفض شوي، صوتي واضح لكن صوتي اللي معي، فاعتذر على هذا الشيء، باذن الله ما يتكرر. المقاطع الجاية اعطونا لايك اذا عجبكم سالفة انه بث في نفس الوقت صوره وانزله في القناة كمقتطفات كمنوعات، ولا تنسون كود لايك في شوب بي اس. الله يسعدكم جميعا. اعتذر اني طولت لكن حبيت اشرح لكم كم شيء. اللي في المقطع معي فريكي، من فريكي تابع تويتش تعرفه يعني. عموما استمتعوا بالمقطع، خليكم مع المقطع. عندي اثنينهم. جاك ابيض. واحد الاول، الثاني لو يا عمري بسرعة قبل يجون. تكفى والله الحرق ذا لا تعطوني اياه ابد، لا تمدحون تكفون والله العظيم. لا ما معي minis. في SMG اخضر سبي. ازرق. ناس بيجونا سلوم. ابغى اشيل. طيب انا في pump اخضر هناك ابيه. اوه حذف خويه. وشو؟ big shield. خويه شوفه ترى الدريشه. وين؟ yep بس ترى خوي ها قاعد يحذفون على بعض. شوف طلع يمين. yep. كسرت shield ه. يا عمري. لا. انا باخذ ال pump هنا. اقطعوا aim ك. هين. فما تكت. وينه؟ واحد يمين واحد يسار، واحد يمين واحد يسار. اوه مات واحد هنا ورا البيت. wait. معليش. الله ياخذ بليز حاله. خوي جا ها. كلهم ماكلين فلفل ترى. مسك هاي. طاح ما مسك هاي ترى. كلهم في ال box حقي ها. okay بنزل لك دقيقة. قاعد يشحن مريض. تحت هو. عندي تحت yep. واحد دمجته 100. down واحد. عندي ها. بجيك. وينه؟ ما تخلص فوق. شاحن. يا عيني صورة شكل المريض. في واحد قدامي يختفي. اثنين مختفين. خلهم تعال يمين. الله انا بيلزرونا صدقني. هم شافوني قلبوا كذا. ابيض كسرت يده. ابيض راح. عيني دد. ابيض nice يا عمري. اخذ قرش ها. الله ياخذ ذا. راح. okay انا بطلع دقيقة. حسيت عندي ها. دقيقة. 90 ترى مرة لو. طخ. بهي دقيقة ها. ابوي easy معك روح. ما هو اموت والله. صح؟ nice والله اسطورة. والله سمعت اسمع كذا واحد نازل من فوق. صوت هواء يا ولد. yep. يا ساتر. okay مع sniper اتوقع، مع SCAR. هو الثاني بيعرف وينه. يمين بناية. okay اعطيه 30. انت كلهم سكارات. سلوم حط launch روح zone، ايش رايك؟ تعال ناخذ موارد شوي هنا. okay ليزرنا واحد من يمين انتبه. wow what اي shit. يلاحقون. انا كذا. لا جبت العيد. حتى انا وراك. تبدا box ون heal انا وياك. okay بهيلك. heal معك بدك ولا اعطيك؟ لا ما معي. يا ساتر. تبيه ذا انت؟ هذا اخذه ولا لا يا اخي ما ادري. ما تبيه؟ okay هيني. والله يا ليزرني ليزر، اعوذ بالله. طير ب launch معي لانشين. لا خلاص عندنا في zone. easy. سمعت طلقة اسباس قبل شوي في بنايتهم. yep في fight هنا قاعد يليزرونا. اما شكل aim هم يا شيخ. قهرني. ليزرته 22. امسك. معك minis. امسك بعد. واحدة بس. اشرب بيك طيب. لا تستخدمها. هذه خلها لك، خليها. خلها. هذا شيء ايش فيك والله. طيب بس انا اقصد انه جا. تعال انزل تحت، انزل تحت، خذ هلا هلا هلا. تكفى. دخل النت بينكبني والله، بينكبني النت. عندي سلو. عندي كلهم. واحد knock. Down baby. ترى بدون ناس ثانيين صح؟ Yep. بدون. Heal heal. خليت ال big انت السباس؟ Yep. هات هات. ترى بتخلص. ما عليك. تبي سباس ولا لا؟ امسك سباس. لا وش هذا؟ What؟ انا اخرت انا عنك. معك big ولا لا؟ ال heal وننحش بالانش. شوف ضدنا 4 okay؟ لا ما يحتاج، تك في ال box تك. عندي ها. بياخذ. انت جنبي صح؟ 33. اخذ اللي فوق، اخذ اللي فوق، انتبه. عندي واحد. وراي. اعطيته 50. طعم القهر كنت بحشره. طبيت عنده. بحاول اجيك. قاعد هيك هو فوق اخر شيء. اقطع شكله. طيب هي عندي واحد down. Two down. امشي يا شيخ انت وياه. الله يلبل P90. ربي مرجله يا ساتر. داير رشيته من اول. كرهين يا ولد. اخر اثنين. Yep full. تعال. ايوه. تنزل الحين تنزل. كلهم سكارات يقطع ام الحالة. رجال. مرة low. Down. 30. يقطع ام الليزر. يا ساتر. RG يا عمري يا ساتر. ام الجلد يا شيخ. يقطع ام ال P90. هو طاير كذا تكسير shield. القهر. عندي نفس مكاني. احسن دمج حرام. 41 ثلاث مرات. هي 9. يقطع ام السلاح يقهر. 41 ثلاث مرات ما ادري مرتين. خوي وين راح؟ واحد يسار واحد يمين. Okay قاعد اشوفه. يقطع ام القهر كان في الدريشه. اللوم تبي اقرب له مع اليمين ولا وش رايك؟ بروح له. شوف طلع برا. Nice. اطب. الثاني صار تشوفه؟ ابيض knock. White يا عمري رجال هو نفسه ترى ذا. Okay. اقطع بليسك يا شيخ. طيت 70. دقيقة. بس. علق النت. Okay ساتر ورجع. انت فنشت؟ وش ذا؟ وش اللي صار في ال map؟ ما ادري. خلص ما ال box حقي جاك. White جاك. ابيض nice. انا اللي اتدمج بس يقطع ام القهر. امسك معك. جاك واحد. في صوت. كيف سمعنا؟ Oh shit. انا مت ها؟ لا يقطع ام القهر. قايل لك. Nice. Dead. عيني يا اسطورة. Submachine. حلو ما خذيتها. لا بالفهاوه. الله تضحك قبل شيء ها؟ وش ال loot الطيب؟ ام ال loot تعال انت اسوء يا ساتر. سمعت صوت طلقه بس متاكد اصبر بس كذا فاضي ما اشوف احد. هذا اخر واحد ترى. Okay شوف شنو عليه. اسمع تحت مرة اخر شيء. مسكين يا اخي مسكين. لا، هذاك ما ابغى اسحب الارفن. اسلم، والله اسلم.